كيفاش نولي ندخل في الشهر اكثر من 10000 دولار، اي 10 المليون مغربيه؟ هذا هو السؤال اللي سولته الاستاذ ديالي، والجواب ديالو كان هو: الا بغيتي تدخل هذا المبلغ او اكثر خاصك تعلم شي مهارة وتقنها مزيان. ولكن شنو هما المهارات المطلوبة في سنة 2025 وكيفاش نتعلمهم ب zéro درهم، وشنو هما القنوات اللي غادي يساعدوني في تعلم هذه المهارات؟ كاع هادشي وكثر غادي نجاوبوا عليه في هذا الفيديو، ويخليك معايا حتى الاخر ديال الفيديو وانا كنوعدك انك غادي تخرج فاهم كلشي. نبداو. المهارة الاولى اللي معانا هي مهارة البيع، وهاد المهارة مطلوبه كما كتعرفوا حتى نتوما، وخدامه فين ما مشيتي، que ce soit في ال offline ولا حتى في الاونلاين. وانا كنضمن لك الا تعلمتي هاد المهارة غادي تجيب عدد ديال المبيعات كبير بزاف ان شاء الله. اما المهارة الثانية هي ال software، اللي كتعلم فيها كيفاش تستعمل البرامج كبحال ال Word، Excel، وتطور فيها التطبيقات وبزاف ديال الحوايج اخرين. ولا سولتني شنو هي المهارة اللي تنصح بها اي شاب، غادي نقول لك هي ال software، لاننا اليوم ولينا كنشوفوا البرمجة في اي تطبيق، في اي حاجة في حياتنا. المهارة رقم 3 هي ال graphic design، اللي انا شخصيا دخلت منها شي بركة ديال الفلوس، وما نقولكش شحال مهمة هذه المهارة. يدخل لشي موقع من مواقع تاع التواصل الاجتماعي وغادي تعرف هذه المهارة مستعملة بزاف في مواقع التواصل الاجتماعي اللي ولينا دابا ما كنخرجوش منهم، يعني هذه المهارة مطلوبه بزاف. صبر حتى الاخر ديال الفيديو وغادي نعطيك قنوات اللي يساعدوك كما ساعدوني انا وكيفاش دخلت منها الفلوس. اما المهارة الاخيرة هي ال coding، واللي هي ببساطة كتعني كتابه اوامر بلغه البرمجة باش تطبيق او site web او كمبيوتر يطبقها. ودابا وصلنا لاهم فقره في هذا الفيديو، كيفاش نتعلمها ب zéro درهم وشنو هما القنوات اللي غادي يساعدوني. غير ارتاح غادي نوريك كلشي. اول مهارة معانا هي مهارة البيع، اللي قلت لكم من قبل انها مهمة بزاف واللي خاص اي واحد فينا يتعلمها. شنو هي الطريقة اللي غادي ندخل بها الفلوس من هذه المهارة، وشنو هي الطريقة اللي غادي نتعلم بها هذه المهارة؟ بالنسبة للطريقة كيفاش غادي تتعلمها، فالمصدر الوحيد اللي عندنا هو يوتيوب. كيفاش غادي نتعلموها؟ يوتيوب غادي يجاوبك على هذه الاسئلة ديالك كلها ان شاء الله. وكيفاش غادي ندخلوا منها الفلوس؟ ببساطة كتبيع واحد المنتوج وغتدخل منه الفلوس بكل سهولة. شنو هي القنوات اللي تقدر تعاونني كما وعدتيني؟ هاني غادي نعطيك القنوات، غير ارتاح. عندك المخبر الاقتصادي في قناة كبريت اجي بلوس في هذا الفيديو بالضبط، ثاني قناة ثابت حجازي وبالضبط في هذا الفيديو، لكن راه عنده بزاف ديال الفيديوهات في القناة ديالو تقدر تعاونك. وعندك course محمد امين والى اخره. الا بغيتي اكثر غادي تلقاني مخليهم لك في الوصف ديال هذا الفيديو. اما مهارة ال software فالطريقه باش تعلمها خاصك ضروري تشري les cours، حيت les cours مهمين بزاف باش تعلم هذه المهارة، خصوصا انها واحد المهارة اللي معقدة نوعا ما وما سهلاش نهائيا. كاينين فيديوهات في يوتيوب، حييت ما نقلب على الفيديوهات اللي يقدروا يعاونوكم، ولكن لقيت واحد الفيديوهات اللي كيعرفوا شنو هو ال software واللي كيعطيو واحد المقدمة على ال software، ولكن ما كيعاونوش نهائيا. والحل ديالي لكم هو شنو؟ هو كاين واحد الموقع كيتسمى Coursera. هذا الموقع هذا غادي نخلي لكم ال lien ديالو في الوصف ونزلوا ودخلوا ليه. هنا غادي ممكن دوز واحد ال cours يعني في ال software بلا ما تخلص حتى ريال، ولكن المشكل فين كاين هو الشهادة، ديك ال certificate في الاخر ما غاديش تاخذها الا خلصتي. اما كيفاش تعلمت ال graphic design ودخلت منه الفلوس، فالطريقه سهلة. انا بزاف كنت كنعتمد على الفيديوهات اللي كاينين في يوتيوب، لانه عامر بالفيديوهات التعليمية اللي غادي تعاونك بزاف باش تعلم هذه المهارة، خصوصا ال graphic design. كاينين بزاف الناس كيعطيو des cours عليه، كاينين بزاف الناس كيدويو عليه، داكشي علاش ساهل تعلمو، ماشي بحال ال software ولا ال coding ولا شي مهارة اخرى. كيفاش دخلت من الفلوس؟ بطريقة بسيطة، دخلت المواقع كبحال Fiverr، كبحال خمسات، وكنت كنقدم خدمات للناس اللي محتاجين بحالي وبحالك. اما بالنسبة للقنوات، عندك واحد ال cours اللي بالضبط خاصك تفرج فيه، غيعاونك بزاف باش تعلم ال graphic design، واللي هو كاين في القناة ديالك متعلم، وها هو بالضبط. وهاد القنوات اللي غادي نقول لك دابا مهمين بزاف وضروري تتابعوهم. عندك نور ديزاين، هذه هي اول قناة خاصك تتابعها من دابا الا بغيتي تتعلم هاد الجرافيك، ضروري تمشي تتابعها. والقناة الثانية اللي هي ليمون ديزاين، هاد القناة حتى هي كما قلت لك مهمة بزاف وتابعوهم راه غادي يعاونوك بزاف. اما المهارة الاخيرة اللي هي ال coding، الطريقة باش تتعلمها كي بحالك بحال ال software، لان من الصعب انك تلقى واحد الفيديوهات في يوتيوب اللي يشرحوا لك بطريقة مفصلة الى اخره. جميع الفيديوهات اللي كاينين في يوتيوب راه كيعطيو هي المقدمة وكيعرفوا لك ال domaine. كاين واحد الفيديو في هذا السياق هذا، انا ما بغيتش نكذب عليك ونعطيك شي فيديوهات اللي تمشي تبقى تفرج فيهم ساعة ساعتين وتصدق مضيعي الوقت بلا ما تعلم والو. انا مشيت قلبت وبحثت مزيان على الفيديوهات اللي يقدروا يعاونوك في هذه المهارة باش تعلم هذه المهارة، ولكن ما لقيت حتى شي فيديو اللي يقدر يعلمك من A حتى Z. وهذا الفيديو اللي قلت لك غادي نعطيك فيه المقدمة او انك تعرف على ال coding، تعرف على هذه المهارة اللي ما كنتش كتعرفها نهائيا، هو قناة. غودزيلا. بالضبط هذا الفيديو اللي غادي نخليه لك هنا فوق الشاشة. وهنا غادي نكونوا وصلنا للاخر ديال هذا الفيديو. كنتمنى انني نكون ساعدتكم في معرفة اهم المهارات المطلوبة في سنة 2025، وكنتمنى انكم تبارطاجيو هذا الفيديو مع اصحابكم اللي باغينهم حتى هما يتعلموا وتعلموا بجوجكم، علاش لا. وهذا الفيديو دار من اجل اضافه قيمة لمجتمعاتنا العربية. والسلام عليكم ورحمة الله.